فيلم محدش عرف هو كان عايز يقول ايه، وأبطاله خافوا منه في البداية وبعدها قدموا فيه واحد من أفضل أداءاتهم التمثيلية. لبس ثوب الواقعية وفي بعض الأحيان تحلى باللامنطقية، وبالرغم من صبغته الكوميدية ولكنه كان صادم ومزعج وممكن ما تحبش تشوفه مرتين. البعض بيشوفه فيلم عظيم والآخر بيشوف إنه ساذج، فكان لازم نعرف الحقيقة فين. فاستعد لبدء رحلتنا في شرح وتحليل فيلم الحرامي والعبيط، اللي كان بيحمل بعد سياسي وفلسفي مهم وناقش قضايا غاية في الخطورة. الفيلم اللي اتقدم فيه بلاغات واتشن عليه هجوم لسبب غريب جدا وبالرغم من مأساويته ولكنه قادر يضحكك. فتعالوا ناخد رحلة خطيرة جدا نعرف من خلالها مين الحرامي ومين العبيط، ونفهم ايه هي الرسائل المهمة اللي قدمها الفيلم ومحدش أخد باله منها. فيلم الحرامي والعبيط كما لم تراه من قبل. أكشن. في سنة 2010 تم استبعاد محمد سعد من بطولة فيلم الحرامي والعبيط بسبب التدخل في السيناريو، وإنه كان عايز يعمل الشخصيتين، وبالرغم من محاولات المنتج أحمد السبكي لإقناع المؤلف أحمد عبد الله إلا إنه كان رافض تماماً، وقام بترشيح خالد صالح وخالد الصاوي للبطولة. وافق خالد الصاوي واخد السيناريو لخالد صالح، اللي العلاقة بينهم ما كانتش مجرد صداقة من ايام الجامعة ولكنها ترتقي لمستوى الاخوة على حد وصفهم، وساب له حرية اختيار الشخصية اللي يحب يلعبها اذا كانت الحرامي او العبيط. واختار خالد صالح رحمة الله عليه شخصية فتحي العبيط، ولكنه ندم بعدها وخاف منها. يبقى خالد الصاوي جاب لي الورقه وقال لي اي دور عايز تلعبه انا موافق. انا كنت السبب في تاجيل الفيلم اكتر من مره في الحقيقه، لاني كنت خايف جدا من الدور. وده اللي خلى الفيلم يتأخر لمدة 3 سنين لحد ما تم إصداره لأول مرة في يوم 22 مايو 2013. الفيلم اللي بيحكي عن صداقة غريبة بتنشأ بين شخصيتين مختلفتين، حرامي وعبيط، ومن خلالها بيتقدم الكثير من المعاني والرمزيات. فازاي المخرج محمد مصطفى اللي عمل قبل كده فيلم أوقات فراغ اتعامل مع فيلمنا النهاردة، وإيه هي الرسائل والأفكار المهمة اللي تم تقديمها؟ ده اللي محتاجين نعرفه. بنفتتح الفيلم مع صلاح رسي اللي بيكسر الجدار الرابع وبياخدنا في جولة عن المنطقة مع تعارف سريع على الشخصيات. دي بقى منطقتي، منطقة صلاح رسي. أنا هنا زي ما تقول كده وزير الداخلية بتاع المنطقة. كسر الجدار الرابع هو أسلوب سرد الممثل بيخاطب فيه الجمهور بشكل مباشر وبيرفع الحاجز الوهمي بين الشخصية والمشاهدين، وبيتم استخدامه لأغراض متعددة تختلف من عمل للتاني، ومفيش سبب واضح أو محدد لفعله، كل مخرج وعلى حسب رؤيته. الناس هنا غلابة، لو ما كانش في واحد معاهم زي صلاح رسي كانوا ضاعوا من زمان. ولكن من وجهة نظري أنا شفت إن توظيفه هنا كان لخلط التمثيل بالواقع، عشان يوصل لك إن دي مش مجرد حدوتة أو أشخاص خيالية في عالم تاني، لأ بالعكس، صلاح رسي موجود حواليك وقريب منك، قادر يوصلك ويكلمك كمان، وفي خلال الحلقة هتفهم وجهة نظري أكتر. أنا بتزعلني أنا على فكرة كلمة بلطجي دي. ده زمن السمك الكبير، العالم البسارية دول ملهمش مكان في النيل إلا على الشط. بصراحة حقه إنه يتضايق، كلمة بلطجي معناها الشخص اللي بيعتدي على الناس قهرا، وده وصف قليل على صلاح رسي اللي يستحق لقب الحرامي بجدارة، لأنه مش بس معناها الشخص اللي بيسرق ولكنها مأخوذة من كلمة حرام، يعني الشخص اللي بيعمل كل حاجة حرام، وهي دي حقيقة صلاح رسي. نظرة سريعة على باقي الشخصيات، عندنا حمدي علولة بلطجي صاعد حب يعمل نوش مع صلاح رسي بس للأسف صلاح قام فاتح له دماغه. والأهم معانا هو فتحي الشخص الأبله أو العبيط. ده بقى فتحي الوساخة بعينها، محدش فاهم اتحدف علينا من أني دايق. طب هو إيه اللي خلى فتحي يوصل للحالة دي أصلا؟ في نص الفيلم بنشوف فلاش باك إنه شاف مراته بتخونه مع راجل ورد فعل طبيعي يعني قام ضربه. راح الراجل ده بعدها جاب بلطجية ورجع ضرب فتحي وسحله في الشارع قدام بنته، الشيء اللي سبب له صدمة، ومن ساعتها وهو بقى عايش في الشارع. الصدمة اللي خلته يصاب بإحدى الاضطرابات الذهنية اللي بتجعله منفصل عن الواقع. صلاح رسي ابن لأب سكير مغيب عن الحياة وأم حاضرة ولكنها غائبة، ورث منهم الانتهازية والقسوة في التعامل، وده بيظهر في بداية تعامله مع فتحي العبيط. يابا هيلبد لنا في الحوش ومحدش هيعرف يتعتعه. انا جايبه هنا ينظف السطح وبعد كده بعوره في داهيه. اوعى تاكل حته الفرخه بتاعك.
ده مناب يا روح امك. ناهد الممرضة حبيبة صلاح، البنت اليتيمة اللي عايشة مع خالها الحرامي المغيب بالحشيش، واللي اتعلمت منه أيضا الانتهازية. وديك يا بت، خليك مزنوق في قرشين، ما تبطلي كهنه يا بت، وديك على 200 جنيه سنة. انا برضو استلف علشان الحشيش، ما تنسيش تقولي بقى الواد صلاح على حته الحشيش. وهتلاقي إنهم مشتركين في القدوة السيئة، العيلة اللي ملهاش دور ومغيبة تماما. المهم بتبدأ الأحداث بحرامية بيهجموا على بيت صلاح وبياخدوا الخرطوش بتاعه، وبيعرف إن حمدي القلة هو اللي بعتله البلطجية عشان ينتقم منه بعد ما فتح له دماغه. اوسخ حرامي، حرامي الحرامي. صلاح بياخد فتحي معاه عشان هو اللي عارف شكل البلطجية، وبيروح صلاح عشان ينتقم وبيضرب رجالة حمدي، لكن حمدي علولة بيديله طلقة في عينه. وفتحي العبيط هو اللي بيبلغ أهل صلاح وبيودوه المستشفى، وأول ما صلاح بيفوق بيطرد فتحي. معاهم فلوس اي حاجه تبوظ في جسمهم يدفعوا ويغيروها، والفقير يموت لو جات له شويه كحه. وطبعا صلاح عشان يرجع يشوف بعينه تاني محتاج قرنية. اقدر اشتري القرنية دي ازاي؟ قرنيه غاليه قوي يا صلاح. انا هعمل اي حاجة في الدنيا بس عيني ترجع تشوف تاني. حد بيبيع عينه كده اللي بيشوف بيها ده يبقى يا مجنون يا عبيط. فتحي! وبيبدأ صلاح في رحلة البحث عن فتحي العبيط اللي ممكن ياخد عينه، وبنلاقي إن فتحي هو مش حالة واحدة بس، بل إن في كتير منه قوي مالين البلد. نهار اسود، تاخد عينه؟ الواد فتحي ده واد عبيط، ممكن وهو بيعدي الشارع عربية تلهف فاديته بايه عينه بقى؟ يبقى نصيبه كده. ما انا نصيبه يا بنت الله. وهنا تظهر حقيقة صلاح روسي الاستغلالية، وتطبيقا للجملة اللي ما قالهاش ميكافيلي ولكنها تنسب لفكره ونظريته: الغاية تبرر الوسيلة. لما الحياة قست عليه أصبح يقسو على من حوله. فرخة آكل فرخة. قول! العبط في البلد دي بقى أكتر من الفراخ. وده اللي بيحصل نتيجة للفقر والظروف الوحشية، بتسلخك الحياة من إنسانيتك وتخليك تتقبل إهانتك في سبيل لقمة تاكلها. وفعلا بيرجع فتحي لحوش صلاح. دي وجهة نظر فلسفية، بس ممكن نبص لها من منظور علمي إن رجوعه بيمثل مفهوم التكرار القهري، وده مصطلح بيتم استخدامه في التحليل النفسي واللي بيفسر ليه الشخص ممكن يرجع لعلاقة مؤذية. وإحدى التفسيرات بتقول إن الشخص بيرجع عشان يكرر صدمة حصلت له في الماضي بس عشان ينهيها المرة دي بشكل مختلف، أو على أمل إنه ينتقم من نفسه بسبب إحساسه بالذنب وإنه كان ضعيف وقتها، أو علشان ينتقم من الشخص اللي قدامه وفي المرة دي ما يبقاش هو الضحية بل يكون الجاني. وكل الأسباب دي بتحسسه إن ليه سيطرة على الأمور حتى ولو كانت سيطرة زائفة. أنا بقول كده لأن المخرج كان رابط بين الصدمة اللي حصلت لفتحي في الماضي وبين المشاهد اللي بتحصل معاه في الحاضر. وعموما الكلام ده مهم تفهمه ليك أنت قبل ما يكون شرح الأحداث الفيلم. انت كنت فين يا ده فتحي؟ ده اكتر من اخ. انت اخويا فتحي. ولأجل المصلحة تغيرت معاملة صلاح روسي لفتحي، وأخده يحميه وحلق له شعره وجاب له نسوان وكمان مخدرات، وهي دي الوسائل اللي قادرة تلهيه وتخليه يعرف يسيطر عليه. والحرامي ما ينفعش أبدا تأمن له، لأنه مش بس هيسرقك، لأ ده كمان هيدخل بيتك ويطردك منه، لأنه بيرى أحقيته في استباحتك وأخذ ما تملك. دي قطة صلاح روس. لا دي قطة أنا، والراجل عمل لي العقد وقتي. لا ده أنت وهي هتطلعوا. صلاح بعدها بيروح مع ناهد للدكتور الشمال اللي هيعمل العملية وبيطلب منهم تحاليل، بيخلص معاه وبيروح يقرأ فتحة ناهد ويخرج مع فتحي. طب قول لي أجيب لك إيه تاني؟ عروسة لعبة يعني؟ لعبة. لما يتسلب منك كل حاجة بيبقى أقصى طموحك ما يرمز للشيء وليس الشيء نفسه. ولما بيرجع بفتح البيت بنلاقي إن ليست الأمراض فقط هي المعدية، بل القسوة والوحشية أيضا تنتقل من شخص لآخر. وده بيتمثل في والدة صلاح اللي استنكرت في البداية الفعل اللي هيعمله ابنها، وبعد كده قالت له طب ما تشوف لي أسنانه بالمرة. شوف لنا عنده درسين كده حلوين. الدكتور قال لي ان دروسك مفتفته وعايزه تتغير. دول حلوين قوي يا واد واسلام وبيض، ما تيجي ناخدهم كلهم. وفي موقف معين فتحي بيحس بالخوف بسبب تخيلاته فبيهرب، بس صلاح روسي بيلحقه وبيعوره. وهنا علاقة صلاح وفتحي مش بتبقى مجرد سرقة ولكنها سيطرة وسلطة تامة، وده حتى بيظهر من خلال الكادرات. تبادل بين الهاي انجل واللو انجل يؤكد على هيمنة صلاح روسي وقوته الكبيرة، بينما فتحي في ضعف شديد وقلة حيلة. أنا منضفك ومحميك وعاملك بني آدم، مش نعمة.
صلاح بياخد فتحي معاه وبيروح للدكتور اللي بيقرر هو الآخر استغلال فتحي. عملية نقل قرنية أنا هعملها لك ومن غير فلوس. قصاد ايه يا باشا؟ هناخد منه الكلية. انا عايزك تعتبر الواد ده سوبر مارك، افتح وشيل اللي انت عايزه، وفي الاخر قابلني عند الكاشير حاسبني. وبتتم العملية، وصلاح مش بس بياخد عين فتحي، لأ ده كمان بيدي كليته للدكتور وبياخد فرق الفلوس. وهنا يعني أنا أدركت ليه صلاح اللقب بتاعه روسي، الكلمة اللي بتشير لدولة روسيا. هتقول أيوة برضو إيه الربط في كده؟ روسيا المتعارف عليه إنها أكبر دولة في العالم من حيث المساحة، مساحتها أكبر من الوطن العربي كله، وده باختصار حصل عن طريق الغزوات والفتوحات على مدار القرون اللي فاتت. هي أصلا بدأت ككيان صغير حوالين موسكو في القرن ال14، ثم بدأت تتوسع استغلالا للموقع الجغرافي وضعف القوى اللي حواليها في كتير من الأحيان، وحتى الجمهوريات اللي حاولت تنفصل عنها تم قمعها باستخدام القوة. فبصراحة أنا شايف إن في تشابه كبير بين اللي بيعمله صلاح روسي خلال أحداث الفيلم وبين الطريقة الروسية. ولو هتقول لي يا عم لا يعني كل ده في دماغك، هقول لك قشطة عادي، يعني الحلقة كلها من دماغي أصلا. يا صلاح شايفني كويس؟ شايف مش شايف حاجة. الدكتور بيعرض على صلاح عرض جديد، وهو إنه ياخد حرفيا كل ما في جسم فتحي في مقابل 100,000 جنيه. ناوي تشيل ايه تاني؟ وهي تفرق معاك؟ 100,000 حلوين يا أبو صلاح. البلد دي ما فيهاش اكتر من العقد، اعتبرني في اللقمه دي يعني الوكيل المعتمد بتاع سيادتك. بس ناهد بتدله على ناس يدوله عرض أحسن، نفس ال100,000 بس بالأخضر. طب في ناس بتدفع $100,000 وعندي اللي يشيل دلوقتي. تشيل ايه بالظبط؟ بياخدوا كل حاجه، بيفضوه يعني. وفي اللحظة دي فتحي بيتوه منهم، ولما صلاح بيلاقيه بيربطه بجنزير عشان يتحول لأسير عنده ويبقى مفيش مجال أبدا للحرية. ولا يتم قمع الحرية بالقوة فقط، ولكن عن طريق توجيهها وتشكيلها، حين تصبح أقصى طموحاتك أن تحصل على لقمة عيش. وعلى فكرة مش كل الشبابيك بتبقى معمولة بالشكل ده، ولكن وجود هذه الأسوار الحديدية تؤكد على المعنى. صلاح بعدها بيروح يتفق مع رئيس العصابة اللي هياخدوا جسم فتحي وبيستلم منهم عربون، وده اللي بيحصل عندما تضعف الأنظمة وتزداد الفروقات بين الطبقات الاجتماعية. يتم استغلال الفقراء والمهمشين للوقوع كضحايا لأنظمة الفساد. ده المكان اللي هيريحك من الدنيا وقرفها. اصل انت يا ابني مالكش تعيش مع ناس صح عماله تاكل في بعض، صدقني محدش هيرحمك، ولا الحكومه ولا البلطجيه ولا حتى كلاب السكن. هو ده احسن مكان انت تعيش فيه ده فتحي. وبعد كده بيحصل ذروة في الأحداث. صلاح بيعدي على ناهد في البيت وبيلاقيها بتكذب عليه، بتقوله إنها في البيت وهي أصلا بتتفق مع رئيس العصابة على العمولة بتاعتها عشان تتحول هي الأخرى من رفض تام للفكرة في البداية لسمسارة في هذه التجارة. فين؟ نايم. بيت دي مش اول مره نتفق فيها ناهد، بتخف عليا شويه في السمسره. بس صلاح ما يعرفش حاجه. عيب. ولما صلاح بيواجهها برضه بتستمر في الكذب عليه. لما قلت لي كنت بايته فين امبارح نجيب رقبتك. انا كنت لابد شويه في المستشفى امبارح، ما انا خفت اقول لك تروح البنك لوحدك. وده ايه ده؟ دي فلوس كنت محوشاها من ورا خالي، مرمطت في المستشفيات عشان احوش قرشين للزمن يسندوني لما اتجوز ولا اكبر. طلعت الدكتور الشمال بيبعت بلطجية لصلاح عشان يعني أخد منه عربون ومكملش الاتفاق بينهم، بس هو بيعرف يتصدى ليهم، وكمان بيعرف من واحد منهم إن الدكتور هو اللي بعته وأخد عنوانه من ناهد. دكتور طلعت جاب عنواني منين؟ مش ناهد روح العيادة كل خميس يا واو تاخد الفلوس. وهنا صلاح بيقرر إنه ما يسلمش فتحي، وبداله يسلم ناهد اللي خانته مع الدكتور، وبيخدرها عن طريق العصير ويسلمها للتاجر. انت كتب لك عمر جديد يا ده معفن. انت هتعيش انت هتعيش يلا هتموت. هي هتموت. صلاح روسي أصبح طاغية، شاف نفسه فوق الكل وهو اللي متحكم مين يموت ومين يعيش. وعند ذروة هذا الجبروت بتتكتب نهايته برصاصة طائشة على إيد الإنسان الضعيف فتحي. اظن مفيش اوسخ من كده موتة. اخر حاجه بلاش تحب قوي وحاسب من العبيط. وبيرجع المخرج بزوم اوت عشان نشوف ان المنطقة اللي هم فيها صحراء ومهجورة ما فيهاش حياة، حتى الشجرة اللي جنبهم ميتة. وبالمناسبة يعني إحدى أسباب موت الشجر بتبقى البيئة الضارة، وأظن مفيش بيئة أسوأ من كده تكون سبب في موت الشجر، بل كمان في موت الإنسان. اخوان قوم
واللقطة الأخيرة هي تمثيل لفكرة التعلق المؤذي، حيث يتم برمجة الضحية على قبول الاستغلال كواقع حتمي والاعتياد عليه، وزرع بداخلها فكرة إن الضحية دائما تحتاج إلى جلاد. وخليني أقولك إن العلاقة بين صلاح وفتحي ما كانتش مجرد علاقة بين حرامي وعبيط، لأن الموضوع أكبر من كده بكتير، وده اللي هنعرفه في نهاية الحلقة. قبل ما نتطرق للحديث عن الأداء التمثيلي وباقي العناصر، يا جدعان السيناريو عليه علامات استفهام كبيرة قوي وما كانش متماسك. بناء الشخصيات غير موفق، وحسيت إنها تطرفت بزيادة عن حقيقتها من غير أي سبب. يعني صلاح رستي في بداية الفيلم ما كانش بهذه القسوة والوحشية، حتى لما فتح دماغ حمدي علولة راح بعدها عشان يراضيه. يا في ايه بصالح؟ خلاص ما تزعلش. وحتى لما حمدي علولة طير عين صلاح، مرت الأحداث بدون ما صلاح يرجع ينتقم منه تاني، مع إنه كان مصمم على الانتقام. عيني راحت بس وحياة أمي وأمك لا أنا واخد حقي تالت ومتلت. حتى ناهد في بداية الفيلم كانت رافضة اللي صلاح هيعمله، وفي النهاية بنلاقيها سمسارة في هذه التجارة، وكمان ما كانتش أول مرة ليها تعمل كده. وفي الأول بتحب صلاح جدا، وفي الآخر بنكتشف إنها بتخونه. حتى فتحي ما نعرفش غير الحادثة اللي حصلت له في الماضي، واللي كمان اتعرض منها معلومات بسيطة جدا، وبرضه ما نعرفش ايه اللي حصل مع بنته. الفيلم تحسه انه تطرق لكذا حاجة ثم تاه عن المضمون وتشتت عن الرسالة اللي عايز يقدمها، بالرغم ان البيئة اللي الفيلم حط نفسه فيها غنية ويطلع منها قصص وتفاصيل مشوقة اكتر. وبالرغم من كده الفيلم حواريا كان مميز، وحتى المزيج بين الكوميدي والتراجيدي اتعمل بشكل حلو، وحرفيا في مشاهد في الفيلم ده بتضحك فعلا. يعني اركب يا فتحي. لا ما اعرفش اسوق. مش هتسوق اركب ورا. ما اعرفش اسوق ورا. يا لهوي يخرب بيتك انت هو بتعملوا ايه في بعض؟ يابا انت فاهمه ايه؟ انت فاهمه غلط. انا بحمل واد عشان ريحته قلب البيت. اطلع يا نجس انت هو من بيتي، واللي بتعملوه ده مالوش ريحه. اهدى بقى عشان عايزك في موضوع مهم. عين يا دكتور الجديده. كام دول؟ 500,000 جنيه مصري يا صلاح. دولار ب6 يا بنت الحراميه. وبقيت تديني حقن يا ناهد. والله ما عيب ان الست تدي الراجل حقن. هو في ايه ولا في ايه؟ ومن ايجابيات القصه انها سلطت الضوء على قضيه مهمه، ودي حاجه في غايه الخطوره ومش بيتم التطرق ليها كتير. بس بجد الفيلم كان ممكن يطلع احسن من كده بكتير لو كان بس حصل شويه اهتمام زياده بالسيناريو وبناء احداث اقوى والارتكاز على حقيقه الشخصيات وواقعيتها، مش بس واقعيه البيئه اللي كانت بتدور فيها احداث الفيلم. ولو هنتكلم عن الاداء التمثيلي فحقيقي الفيلم فيه واحد من اعظم ادوار خالد صالح رحمة الله عليه. فكرة إنه يختار يمثل فتحي الشخصية الأصعب في تجسيدها نظراً يعني لأن أبعادها غير واضحة، دي شجاعة كبيرة منه. وكمان حتى إن الدور مفهوش كلام كتير يعتبر، ولكنك مصدقه جداً. وكويس يعني إنه بعد عن دور صلاح، لأنه كان مشابه بشخصياته هو جسدها قبل كده كانت برضه بتتحلى بالقوة والنفوذ والسيطرة. فللأمانة خالد صالح من الممثلين اللي كان عندهم وعي وثقافة كبيرة جدا. الماكير والكوافير ساهموا في رسم الشكل الخارجي للشخصية، بس شوف حتى انت في النص التاني من الفيلم لما فتحي اتشال من على وشه، كل الحاجات دي انت لسه برضه مصدقه وروح الشخصية واحدة. تعبت منه جدا جدا لأنه شخصية بلا حدود كده، فكان كل شوط فيه صعب في الحقيقة. وبرضه يعني على فكرة شخصية صلاح رستي المظهر بتاعها كان مميز جدا، وكان فيه اهتمام بالتفاصيل زي الأسنان والملابس، وحقيقي اختيار الملابس عجبني جدا وحسيته يعني كان مناسب قوي. بالنسبة لخالد الصاوي فهو عمل أداء جيد، حط بصمة على الشخصية وحاول يخليها كاركتر بالرغم من كون شخصية البلطجي أو الحرامي تم الاعتياد عليها. بس برضه حسيت إن في حتة ناقصة، كنت أحب أشوف تحولات نفسية للشخصية، يعني يبقى فيه عمق أكتر من كده يظهر من خلاله أبعاد الشخصية وإيه اللي بيدور جواها، مش بس ردود الفعل السطحية للشخص الشرير. ومش برمي اللوم على خالد الصاوي نظرا لأن السيناريو مداش المساحة أو المجال لده من الأساس. روبي في دور ناهد يعني ما عنديش كلام أقوله، حسيتها روبي عادي يعني. الفيلم من حيث الموسيقى والتصوير مش هقولك عندي مشكلة معاهم، بس عادي يعني ما حسيتش إن فيهم لمسات إبداعية قوي. ديكور الفيلم حلو ومناسب ومدخلك جوه أجواء العالم بتاع الفيلم، وخلي بالك هتلاقي إن في أغلب المشاهد محطوط فيها حاجة دينية، أذكار ومسجد.
وده حسيته بيخدم على توصيل الرسالة من القصة، وهشرح لك أكتر ده دلوقتي. وبالنسبة للهجوم اللي حصل على الفيلم من النقابة العامة للتمريض وطلب وقف عرضه بسبب دور الممرضة ناهد اللي عملته روبي، واللي شافوا إنه بيمثل إساءة للممرضين، هو الموضوع عدى عليه أكتر من 10 سنين، بس برضو أنا عايز أقول رأيي يعني في الموضوع بشكل عام. ناهد هي مجرد شخصية في فيلم، ومش معنى إنها كانت سيئة يبقى ده بيمثل كل الممرضات، أكيد لأ. وكذلك لو كانت شغالة أي حاجة تانية، مش معنى إن في فرد سيء يبقى المنظومة كلها بالشكل ده. وكان ممكن الموضوع يتشاف بوجهة نظر مختلفة، إن في بعض الوظائف الأجور فيها مش مناسبة فنرفعها شوية، مش لازم إننا نبص على الجانب السلبي بس من الموضوع. العبيط ما كانش هو بس فتحي، ولا الحرامي كان صلاح رسي بس، هي فكرة موجودة في الواقع اللي بنعيشه. ممكن نشوف علاقة صلاح بفتحي بتمثل السيد والعبد، أو الحاكم والمحكوم، وممكن نشوفها كعلاقة إنسانية قايمة على الاستغلال، وده في منه كتير في حياة كل واحد فينا وبأشكال مختلفة. وفي النهاية بعد ما شفنا عالم يسود فيه الفقر والقهر، بتتجه الناس إنها تاكل بعضيها، والقوي بيستغل الضعيف، وبنوصل لأهم معنى إن ربنا موجود، كل واحد بياخد جزاته. ماتت ناهد عن طريق شريكها صلاح عشان تشرب من نفس الكاس، وبيموت صلاح رسي على إيد فتحي، عشان مهما كنت مفكر نفسك ذكي وحويط ممكن في يوم من الأيام تموت على إيد العبيط. ونختم الحلقة دي بتويتة كنت منزلها على تويتر أو إكس بمسماه الحالي: ناس عايشة تاكلنا وعلى الحال مش راضية، وناس بتنام جعانة عشان التلاجة فاضية، ناس من الجوع محنية لا بتاكل فطار ولا عشية، وناس في ثرواتنا نهبة والجيوب اهي مملية. الحاجة بتغلى وأرخص حاجة للإنسان، الموت خلاص بقى حاجة عادية، اللي يموت عادي ملوش دية. وبس كده خلصت رحلتنا مع فيلم الحرامي والعبيط، ومعاها بتنتهي حلقتنا. واتمنى طبعا اكون قدرت اضيف حاجة جديدة او الفت نظرك لشيء، رسالة، فكرة او وجهة نظر مختلفة. والاهم في الاخر هو رأيكم انتم اللي هستنى تشاركوني بيه تحت في الكومنتات. ولو حبيت الحلقة والكلام وعايزه ينتشر اكتر، اعمل شير للحلقة مع صحابك، ولايك واشترك وفعل زر التنبيهات عشان تشوف الحلقات اللي جاية. ولو عايز تعرف عني اكتر هتلاقي لينكات الانستجرام واكس وفيسبوك تحت في وصف الفيديو، تابعني هناك. وبس كده، كان معاكم محمد عماد، و سلام.